السيد الوالي المشروع تاع المياه، داروا لنا مشروع l'installation جديدة جاية في l'aménagement تاع الطريق كيما حفروها قاعدة fossée. مش عارف الاشكال وين راه دركا، فاهمني سيد الوالي؟ كنت تدخل ال village درك. شكون اللي خدم le شكون اللي خدموا؟ ديروا ولا شكون؟ نتوما يديروا la remise en état. الطريق محفورة كاع. كيف قاعد هكا؟ ما تنقلعش la remise en état. تجيش تعاود الكلام هذا، خلاص il est strictement interdit. ما كاينش حاجة ما كيف تحفر الطريق وتخليها تمسخر بيا ولا؟ يا غزلاوي. قال لك قلعوها لي، ما عنديش باش. كاش قلعوها لي هذه؟ كاش قلعوها لي هذه؟ la remise en état تندار obligatoire. بس ما علينا وهما غادي يخسروا. تندار بالسيف. هذا الميل قال يبوشوا بيه رد الملح. خدموها خدموها درك on va prendre en charge.